سلام، السلام عليكم، واش راكم خواتاتي؟ راكم مملاح؟ واش راكم عميراتي، صديقاتي، زميلاتي؟ واش راكم خياتي؟ صحتكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي نعمه ان شاء الله يا ربي. المهم خياتي، ان شاء الله la vidéo تاع نهار اليوم تنال اعجابكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. هذه رانا نقولوا فيها للمشتركات الجدد. المهم خياتي، كما راكم تشوفوا اليوم جبتكم la vidéo عادي، la vidéo routine، puisque ما رانيش ندير لكم في وصفات، ما خلاص ما على باليش، راني كارهه، راني مديقوتيا، راني حكمتني فترة تاع اكتئاب، وان شاء الله تجوز وخلاص. المهم خياتي، جينا نقصروا شويه، جيت نحكي معاكم، عندي بزاف ما قصرتش معاكم، غير هكا كلمة زوج ونقطع الفيديو ونقول لكم bye bye. المهم خياتي، واش راح نقول لكم؟ حلوا لي وذنيكم، سمعوني bien. حنا دوكا رانا نهضروا على الناس تاع المصلحه. خوتي خياتي، كاين ناس رانا نشوفوا فيهم، ما عندي ما نحكي لكم، يشوفوا عندك دورو تسوى دورو، يشوفوا عندك ما كاش تبقى ما كانش. المهم خياتي، نعلو بليس، ماشي راني انا عليكم نتوما، رانا نهضروا على شي عباد، شي ناس. كاين غير شي يصاحبك غير على جال المادة، على جال حاجه. دوكا هي وحده تصاحبك غير على جال حاجة تحوس عليها هكا منك، ومن بعد غير تقضي ذاك الغرض ما تزيدش تدور بك، تليفون تاني ما تزيدش تبدو تحوس عليك. كاين عباد راهم بزاف يديروا كيما هكا. يا اخي normal تحتاجي من عندي حاجة اليوم، بالك راهي عندي نعطيها لك، ما عنديش الله غالب. دوكا ماشي انا كي نقول لك اعطيني ديك الحاجة تقولي لي ما عنديش، غد من غد انا تكون عندك وتقولي ما عنديش، غد من غد انت تحتاجي حاجة تجي ليا كي نقول لك انا ما عنديش تجيك حاجة bizarre. علاش؟ دوكا راهي ولات حبه حبه، والناس اللي راهي هذاك جا ليا انا نروح ليه، ما جاش ليا انا ما نروحش ليه، هذاك هدر لي انا نهدر فيه، هذاك قال لي انا نقول فيه. لا لا، حنا رانا في هذا المجتمع رانا نتبعو غير في قال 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 قال، كرهنا منها والله غير كرهنا كرهنا. المهم خاوتي، لازم نتحاب، ولازم كي يشوفوا واحد طايح نوقفوا معاه، ماشي نروحوا نزيدوا عليه. ماشي كي تشوفي واحد لابس تروحي تهضري معاه، والاخر ما تهضريش معاه، ما تقيميش. النميمة هذيك تاع تصيبيهم راهم في جماعة ثاني كيف كيف، هذيك راهي تحكي على هذيك وتهضر على هذيك، هي راهم يقطعوا فيك. بعد تجي لك تقول لك شوفي فلانه واش راهي تهضر، وشوفي فلانه وشوفي، وهي راهي كانت معاها، راحت معاها في الخط. بعد تجي لك هي تقول لك شوفي فلانه واش كانت تقول فيك، ها واش قالت، ها واش قالت، ها واش قالت. لا لا، غير خطوني خطو راسي، ما تقولوليش كي يهضروا عليا الناس، ما تجوش تقولوا لي، ما تجوش تحكوا لي، parce que انا les vidéos تاعي كامل راني نحكي في نفس ال sujet. ما تحكي لي ما تقولي لي، خليها هذيك ربي يسهل عليها بينها وبين نفسها. نحب ديما انا هذاك الانسان ما تخسروليش النظرة تاعي. بالنسبة لي هدر فيا وكيلو ربي، معليش، خليني نمشي معاه بنيتي، ما تجوش تحكوا لي، خليني نمشي بنيتي باش انا ربي خذ يسلكني. انا دوكا هي كي راح تحكي عليا، كي راح تهضر عليا وديري عليا جمايع وديري عليا سوجيات عيانين وديري عليا هضره عيانين وتجبد عليا ما خلق، ما حد اللي والو، ما حد اللي والو. parce que علاش؟ هي جايحه واللي يسمع فيها اكثر منها. لو كان جا اللي يسمع فيها يقولها شوفي ربي يسهل عليها. حنا ثاني شوية شوية عندنا هذيك ال défaut تاع كي نشوفوا واحد يهضر في واحد نروحوا معاه في الخط. لا لا، كي يجي يحكي لنا عليه نقول له شوفوا ربي يسهل عليه، الله يسهل عليه، خطينا منه، دبر راسو، هذيك حياته، هذاك الشغل، وهذيك ما على باليش، هذيك ما على باليش. ماشي دوكا يا حنايا نروحوا معاه في الخط، ايه داير عامل صالح مسكين، الاخر يولي يهضر بنيته، ما تجي ترفد هضرته تجيبها لي. ما تقوليش هذاك الانسان، انا بالنسبة لي راني شوفي انسان مليح، هضر عليا خليه يهضر عليا معليش، ملحي يخرج فيه، يخرج له في ركايبو. ما تحكوليش، ما تقولوليش، ماشي غير ليا انا، راني عليكم كامل. كي تسمعوا واحد يهضر في واحد ما تروحوش تردوا الهضرة هذيك تروحوا تدوها للانسان. راكم ديروا هكاك، ديروا في المشاكل، ديروا في النميمة. ما تقول لك صله الرحم تقطعت، صله الرحم، صله الرحم نتوما كنتوا راح تقطعوا فيها، الناس راهي تقطع فيها في بعضهم. جماعة سلفتك هضرت فيك، شوف واش هضرت فيك سلفتك، اي لوستك، ها شوف لوستك واش راهي قالت فيك، شوفي راجلك انت واش راهو يهضر، شوفي انت اختك واش راهي تقول، شوفي وليدك واش راهو يقول. خليهم اللي يهضر. لو كان رانا كامل هكا نديروا اليد في اليد، واللي يجي يهضر على واحد نقول له ربي يسهل عليه، ما تحكيليش انت، ما تحكيليش انت، ما تحكيش هذاك ما يحكيش، المجتمع تاعنا يبقى لاباس به. ها دوكا يا حنا نقطعوا ونزيدوا ونكملوا ونجبدوا les sujets، ما نقول شتي فلان واش راهو يقول، قالوا قالوا قال، نحصلوها في الناس. روحوا حنا نحصلوها في الناس، ما نحصلوهاش في الناس، parce que حنا ديك الحاجة درناها حنا. انا لو كان ما رحتش درت ديك الجماعة ما تندارش الجماعة هذيك. ماهيش دوكا هي ماشي انت راك قاعد في غرضك، يجي واحد يحكي لك على واحد ويبدا يهضر لك وشوف وشوف، ايه تكون زعفان منه وتهضر وتهضر وتهضر. دوكا انا كي زعفانه مني ورحتي زعفانه مني ورحتي هضرتي لكاش وحده، ولا انا راكي زعفانه من كاش وحده وجيتي حكيتي لي، خلاص نحبس عليها نفوتها. لا انا يا ودي راني ما سمحتش، puisque انت درتي فيا confiance، جيتي حكيتي لي. قلتي لي انا ننسى، ماشي نروح انا نروح نزيد نقولها لفلانه، نقولها سميه رايحة نقول لك شوفي واش كتحكي عليها واش كتحكي عليها، بصح بالك تقولي لها، هي زيد تروح تحكيها لواحدة اخرى، روحي نقول لك شوفي واش كتقول فلانه واش كتقول واش كتقول، ومن بعد هكا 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 تلحق الهضرة لمول الشيء، ومن بعد تولي في حل وربط، انت هدرتي هو قال هي قالت انت قلتي، تولي في الجمايع المشاكل هذيك، يبداو الرجال متفاتنين، يبداو النساء متفاتنين، تبدا النميمة، يبدا الكره، بعد يقول لك انا خالتي ماهيش تجي ليا، بنت خالتي ماهيش تجي ليا، بنت عمي ماهيش تجي ليا، عمتي ماهيش تجي ليا. علاه عمتك ماهيش تجي ليك؟ علاه اختك ماهيش تجي ليك؟ علاه خالتك ماهيش تجي ليك؟ لسانك عاودوك انت الا كانوا يجوا ليك هما يديروا عندك جماعة ويحكوا لك بنيتهم، بعد ترفدي الهضرة تروحي تزربعيها، bien sûr ما كاش اللي يجي ليك، ما كاش اللي يحوس عليك. لا لا، حنا نسقمو كي نشوفوا حاجة كيما هكا نروحوا نسقموها، ماشي نروحوا نكملوا عليها، ماشي نروحوا كيما يقول لك جاي كحل عماها، جاي كحلها عماها. حنا هكاك نروحوا يجوا لينا ناس يحكوا بنيتهم، نروحوا نزربعوا هضرتهم، علاه؟ واش من الفايدة؟ المهم خياتي انا ما نطولش عليكم وفهموا الكلام نتاعي، الجمل بما حمل ولا ما على باليش كيفاش يقولوا، كل واحد كيفاش يفهمها. انا المهم حبيت نوصل ال sujet برك هذا تاع نشدوا فامنا، وكل وحده تشد السر اللي يعطي لها السر، تشد السر نتاعها هكا باش تبقاي انت مليحة في عينين الناس، وتبقى انت مليح في عينين الناس، وهذه هي تبقى انت ترفد تدي ترفد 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 ترفد، ما كاش اللي يولي يهضر.